شوفي، انت على الصبح عم تزعجني وتقول لي قوم. انا حتى على الصبح. هيا قوم، هيا اهرب من منزلي. ليش؟ انا شنو سويت؟ ما تسألني هذا السؤال مرة أخرى، على مزاجي. انت عم تكرش اخوك من المنزل؟ اي نعم، لأنك عم تفعل لي إزعاج. عشان انا جوعان وما راح اطلع من هذا البيت. يلا اعطني طعام. ما في. كيف يعني ما في طعام؟ دور بصندوقك أو بجيبك. لا، ابحث انت في صندوقك. انت اخي، انت اللي بتديني طعام، انت اخويا الكبير. حتى ان هذا اخويا يا حبايبي عم يزعلني منه ومو بيديني طعام، حتى انه بيزعل لي وبيصحيني وبيضربني كتير. هاي أنت. شنو في؟ أنا ما رجيت إلا هاي الصامولة. كيف يعني؟ من دون كيف. مو في لحم؟ إيه. كيف يعني؟ حتى احنا اغنياء. ما في أي شيء إلا هذا. حسنا، انا زعلان والله، اخويا مو عايز يدينا اي لحم، خلينا اكل وانا لسه جوعان. اخويا، انا جوعان، اريد طعام. شنو أعمل لك يعني؟ حسنا، حقعد هون على سريري انتظر الليل حتى انام. هاي أخوي، أنا راح أذهب إلى صديقي، إياك إنك تتحرك من هذا المكان وإلا راح أقتلك. حسنا، مع السلامة يا اخويا. مع السلامة. bye bye. bye bye. والله حبايبي، هذا اخويا عم يزعلني منه وعم يزعق لي وانا جوعان وما عارف شنو راح اعمل. راح ادور في جيوبي. شنو هاي؟ خيوط عنكبوت، جيبي مليان خيوط عنكبوت. هلا انا ادور في هذا الصندوق شنو يوجد. بسم الله، شنو هاي؟ خيوط عنكبوت. ضيع ضيع ضيع، مو اريد هاي الخيوط. شنو؟ والله حتى صندوقي فاضي، مو في اي شيء. انا مو عارف شنو راح اسوي حبايبي، وراح اذهب الى صندوق اخوي. wow، هذا مبرد هواء حبايبي، هذا ما يخلي النفر يحس بالحرارة الشديدة. wow، لا علينا نفتح صندوق بتاع اخوي، وهل يوجد اي طعام ام شنو؟ wow، هذا diamond حبايبي، راح اخذ 5 diamond. wow، انا فرحان، ناخذ اي شيء. يلا يلا يلا، خذ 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 هاي، خذ هاي. wow، انا فرحان. wow، والله اخوي عنده اكل هواية ومو بيقول لي خذ اكل، انا لازم اكل. رجع كل شيء مكانه وإلا راح أقتلك. ليش اخوي؟ انا جوعان واريد اكل. هيا رجع. انت متى جيت؟ لا تسألني، هيا. حسنا اخويا، لكن مو تضربني، انا غلبان اخويا. أي انت غلبان، غلبان وعن يسرق اكل من اخوه. انا كنت جوعان، كنت اريد اكل. انت ليش ما تجيب اكل لك؟ اني جايب هذا. اخويا، انت الكبير وانت اللي تديني اكل. ما راح انطي اي شيء احد. عشان انا اخويا. هيا اهرب من المنزل. ليش؟ هيا اهرب من دون ليش ولا تسألني. حسنا انا اخويا، الله يسامحك، اخر مرة، انا اسف اخويا. لا لا، وهيا راح اقتلك. طب مشيني بكرة الصبح، احنا بالليل. حسن. اي عايزني اطلع برا انت؟ والله يا اخوي كرشتني، يا اخوي عم يكرشني يا حبايبي، ما عارف شنو راح اعمل. اقعد هون وانام هون، انا والله غلبان. هاي، صباح الخير. الآن أنا استيقظت من النوم وعلي أن أذهب إلى العمل، ولكن راح أنظر إلى طبيعة الجو. wow، هاي هي الشمس، هذا الجو رائع للعمل. الآن علي أن أقفل هاي الباب وأخذ معي diamond حتى أشتري أكل وأنا رايح إلى العمل. wow، علي أن أنزل الآن من هذا السلم، علي أن أطلع من هون. wow، أنا الآن ذاهب إلى الشغل. اقفل هذا الباب يا ميجي، والآن علي أن أطلع. أرجوكم ساعدوني. شنو في عمو؟ والله أني مو معي مال لكي أشتري طعام، وأني كل جعان وعطشان. أنت جوعان؟ حسنا، أنت والله صعبت علي، وروح أعطيك هاي ال diamond اللي معي لأنك عمو طيب والله. شكرا لك. bye bye عمو. bye bye يا ابني. حسنا عمو، مع السلامة. مع السلامة. شنو هذا؟ والله هذا الرجل الشحات، هذا الرجل أني أعرفه ولا أعرف شكله. هيا يا ابني، شنو تفعل؟ مو في أي شيء عمو، مو في والله، هذا أني أعرفه، هذا إيه، أنا عرفت والله، هذا أخوي. شنو يا ابني؟ شنو تقول؟ من أخوك؟ أنت أخوي. أني؟ أنت أخوي كيجي، هل هذا صحيح؟ إيه، أنا اسمي كيجي. كيف عرفت اسمي؟ أنا أخوك ميجي، أنت كنت ساكن في هذا البيت ال emerald. إيه نعم، أنا أفتكر إني كان لي أخ طردته من المنزل. إيه، أنا أخوك، تعال تعال، مو ينفع أنت أخوي وتقعد في الشارع، كيف هذا؟ يلا تعال تعال. عن جد؟ تعال، يلا، الدنيا شكلها راح تمطر، هذا مو يوم العمل، تعال تعال. إيه، يلا يلا يلا، استعجل استعجل، أنت أخوي مو ينفع تبات في الشارع. هيا ادخل ادخل ادخل، هذا أصبح بيتك، أنت الآن أخوي، يمكنك أن تفعل أي شيء في هذا المنزل. شكرا لك، شكرا لك. أنت أخوي حبيبي. وأنت كمان. مو ينفع خليك تزعل مني. حسنا، حاجة. مثلا أنا مسامحك، أنا راح أسامحك على اللي أنت عملته معي، مو مهم أخوي، أنت أصلا أخوي. حسنا، أنت أيضا أخي. هل حسناً. تحتاج هذا المال؟ لا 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 لا، كل الطعام اللي هنا بتاعك، روح كل براحتك. شنو؟ مثلا هيا أخوي، يلا اذهب اذهب اذهب، تعال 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 إلى الأعلى حتى أقول أين هو سريرك. هيا. حسنا. وينك؟ أنا هون. حسن، هون أي شيء مالتك، وهذا تكييف خذه ليك. دي كيف؟ كيف هذا تكييف؟ أنا قلت له إنه لك، وهذا راح يكون لك. وأنت أين راح تنام؟ راح أنام هون على هذا السرير، وأنت راح تنام جنبي أنت أخويا. حسنا أخي. حسنا، يلا بينا. هنا حبايبي وصلنا إلى نهاية الفيديو. إذا عجبكم حطوا like واشتركوا في القناة. وفيديو جديد، ومع السلامة.